اطفال يتامى اللي مش محظوظين زي اولادنا، اللي ما فيش عندن لا ماما ولا بابا، ولا عندن لباس دافي، ولا عندن عبطة دافي. فاولادنا هالسنة بدهم يدعموا الجمعية مع الست نسرين عاصي اللي هي متواصل مع شادي وانا، واللي عن طريقها احنا وصلنا للجمعية، عن طريق امرين. رح يكون عندنا سوق اجتماعي اللي بنبيع فيه منتوجات هون، والمصاري اللي بنجمعها تجمع لريع هالجمعيه ولهالاطفال. والشغله الثانية، اولادنا رح يجمعوا العاب اللي بعدها جديدة عندهم، كل طفل بده يجيب لعبه وحده اللي بتعز عليه بجيبها. المتطوعين اللي هن الشبيبة للبيت، في عندنا مجموعة متطوعين شبيبة بالبيت رح يلفوا الهدايا هاي تنحط تحت الشجرة. كل طفل من فسوطه او من خارج البلد عندنا لما بيجوا على ال Christmas market الكبير هن بوصلوا بيختاروا اي لعبه بدهم، ولكن على جنب هالالعاب بيكون في علبة للتبرع، ممكن يتبرعوا بشيكل، ممكن يتبرعوا ب2 شيكل. المصاري هاي هن بيجمعوها واحنا مع بعض بنشتري فيها ساعتها العاب لهالاطفال، حرامات، شو ناقصهن، وبنوزعهن حتى فرحه العيد تدخل كل قلب، سواء اللي اعطى او اللي اخذ. يعطيك العافية. شكرا. شباب كل عام وانتم بخير. انت بخير ابونا. عيد الميلاد انتم صرتم حاضرين الشجرة. عيد الميلاد هو ميلاد يسوع المسيح. يسوع المسيح هو كلمة الله، هو الله. أحبنا وصار إنسان. عطى دافي. فأولادنا هالسنة بدهم يدعموا الجمعية مع الست نسرين عاصي اللي هي متواصل مع شادي وأنا، واللي عن طريقها إحنا وصلنا للجمعية، عن طريق أمرين. رح يكون عندنا سوق اجتماعي اللي بنبيع فيه منتوجات هون، والمصاري اللي بنجمعها تجمع لريع هالجمعية ولهالأطفال. والشغلة الثانية، أولادنا رح يجمعوا ألعاب اللي بعدها جديدة عندن، كل طفل بده يجيب لعبة وحدة اللي بتعز عليه بجيبها. المتطوعين اللي هم الشبيبة للبيت، في عندنا مجموعة متطوعين شبيبة بالبيت رح يلفوا الهدايا هاي تنحط تحت الشجرة. كل طفل من فسوطة أو من خارج البلد عندنا لما بيجوا على ال Christmas market الكبير هن بوصلوا بيختاروا أي لعبة بدهم، ولكن على جنب هالألعاب بيكون في علبة للتبرع، ممكن يتبرعوا بشيكل، ممكن يتبرعوا ب2 شيكل. المصاري هاي هن بيجمعوها واحنا مع بعض بنشتري فيها ساعتها العاب لهالاطفال، حرامات، شو ناقصهن، وبنوزعهن حتى فرحه العيد تدخل كل قلب، سواء اللي اعطى او اللي اخذ. يعطيك العافية. شكرا.